هذه حكاية جديدة ما حكاهاش العربي. نص عماد بن حميدة، مونتاج وإخراج محمد بوقطاية، تقديم محمد السياري. يحكيوا على فلاح يدو خضرة، يزرع الحاجة منا تنبت من غادي، وحتى كي يبدأ عام قحط في المملكة عنده هو طهمة. حبة السبول اللي تطلع عنده البنت ب100 ولا أكثر، وجيران والأراضي متاعهم العام في جرة العام ما تطلع لهم شيء. الحاصل كلهم البغض والحسد وطفطف الهم على قلوبهم، ومشاو للسلطان وقالوا له: يا سيدنا هالفلاح يا شيطان يا جن مجنون يا يعمل في الزمياتي. كيفاش هالحكاية هذه؟ قال لهم. قالوا له: يا مولانا راهي الأرض متاعو عمرها ما تجدب، ديما خضرة، واحنا لا يطلع عنا لا صبار لا شيح ولا طرطر. هكا السلطان نادى على الصبايحية وقال لهم: جيبوه خلينا نفهموا هالداكزة. هيك الفلاح وهو قاعد كالعادة يصبر في الجيرات، يحمر في الأرض متاعو ويشوف الدنيا عجعجت من بعيد، ويسمع في الركيض وحوافر الخيل ترفس. بقى باهت ومنها قال: اش فما زادة؟ هو مازال ما كملش الكلمة متاعو ويشوف في عسكري بن واشنو هبط قدامه من جوادو وتحذف جا قدامه قال له: سيدنا حاجته بيك. وشاور بيديه لهكا المحلة اللي معاه، اتلكمتوا على هكا الفلاح، كرفتوه سلسلوه، وهو المسكين يتشلحت ويعيط، ومنها ربطوه في دابة من الدواب متاعهم وبقاو يكركروا فيه حتى للسرايا، وهو المسكين يسيح في سياح يحمم القلب. هكا الصبايحية بقاو يكركروا في الفلاح حتى لين خلطوا بيه للسلطان، مزلوع مفروت مشولق مسوحق، وما خصو كان يتملح ويتحط على شريطة مع القديد، ومنها هزوه يد يد ساق ساق ولطخوه قدام السلطان، وما تسمع كان في القوايم متاعو المسكين التكتك، وكالسلاسل تقربع في قاعة الملك. السلطان خزر له فلاه بعينيه ومنها قال له: انت الفلاح اللي ينبت عندك كل شيء حتى كي تبدا عجرودة. قال له: انا يا مولانا، اما كي ربي اعطاني. نقول له: لا. هيك السلطان هاج وماج وكشاكش وخرجت وغلات الشربة في راسه وقال: شوفوا هالكلب من الكلب كيفاش يباقق فيا، طيشوه في الكراكة وفكولوا أرضه اخدموها، واللي ينبت فيها جيبوهولي. وكان اللي عمل هكاكا السبايحية شدوا هكا الفلاح المسكين المشولق وهزوه ورماوه في الكراكة، ولقى روحه في خشة لا ينجم يمد فيها ساق، لا يطلق يد ولا يحك راس، ظلمة تحيسة، كان القرلوات والكفار يدبي، وساعة ساعة يطل فار من بعض الحفر يزوي ويرجع الحفرة من الحفر اللي مليانة بيهم هكا الكراكة. هكا الفلاح المسكين تكمش على روحه وبقى يتنهد من القاهرة وخنقته العبرة ولا يبكي كالولية، وليلتها بات ينوح للصباح وما نفعوش النواح. هكا السبايحية بعد ما أخذاو أوامر سيدهم السلطان وحطوا الفلاح في الكراكة، مشاو طول للأرض، حرثوها عزقوها حمروها زرعوها، وبقاو يستناو في الصابة. الايام تعدات ولو شهرة وجا الخريف بالرياح متاعو، دخل الشتاء بالليالي البيض الليالي السود، جات القرة في جرة القرة، خلط الحسوم صيفت، وهكا الأرض بقات كيما زرعوها مسطحة مبطحة، لا كشخت فيها لا قرفالة ولا قصيبة. السبايحية مشاو للسلطان وحكاو له الحكاية من أولها لآخرها. قال لهم اجلدوه هكا الكلب ابني الكلب حتى لين يقول لكم على السر. وباش ما نطولوش عليكم بحديث، هكا الفلاح المغبون شدوه السبايحية، ربطوه في موثق ودخلوا عليه بالأصوات، وهو المسكين يتشلحت ويستغاث، ولحمه تشرمت وتشرق وهبط شرايط، وما عادش عنده حتى القوة باش يسيح. ورغم هكا العذاب والخبط والضرب اللي كلاه ما قال لهم شيء. وقتها زادوا هزوه للسلطان مسلسل ورماوه قدامه. قالوا شني حكايتك يا فلاح؟ علاش أرضك اللي كانت تجيب الصابة وقتها كي زرعوها لي أنا ما نبتت شيء؟ الفلاح بقى ساكت مبلم ما جاوبوش. والسلطان قال للسبايحية رجعوه للكراكة الكلب ابني الكلب. هيك السبايحية رجعوا الفلاح المسكين للكراكة، وباش يقطعوا الشك عاودوا خدموا الأرض من الأول ومن جديد، زرعوها مرة أخرى وبقاو يستناو كالعادة. تعدى الخريف، جا الشتاء، خلط الربيع، ومنها جا الصيف، ما طلع شي، بقات قرعة. السبايحية مشاو للسلطان وقالوا له يا مولانا رانا زرعنا حمرنا حرثنا والنافع عله، كي تقول حتى كعبة بك ما خرجتش. السلطان قال لهم جيبوا لي هكا الفلاح النزق اتو نوريكم فيه. جابوه كالعادة مسلسل. السلطان هزو حطو منها قال له ماهوش باش يهديك ربي يا فلاح وتقول لنا علاش الأرض ما نبتت شي. الفلاح بقى مبلم كي عادته، والسلطان تلفت للسبايحية قال لهم الفلاح هذا غدوة تجيبوا لي راسه في قرطلة. هاك الفلاح المسكين بات ليلته في هاك الكراكة، حال القضاء حال الصبر، عينيه غمضة لا وهو يبكي ويغرد حتى لين غرقوا ريشاته في دموعه، يستنى في اللي قدره ربي. وعلاش ما تقولش وهو هكاكا والحيط متاع هكا الزنزانة اللي متكي عليه بدا يتحرك والحجر ولا يحك في بعضه. المسكين ترعب وخاف، ولا عنده لا فين يهرب ولا وين يتخبى، بدا يرقل ويشهد لا إله إلا الله محمد رسول الله. وإذا بيه يشوف في ضوء خارج ما بين كالشقوق متاع الحيط، ويسمع في صوت يقول له يا فلاح الفرج وراء الحجرة، يا فلاح الفرج وراء الحجرة، يا فلاح الفرج وراء الحجرة. المسكين تبهذل ما فهم شيء، وهكا الصوت بقى يعاود له مرة واثنين وهو باقي ضاربته البهتة، لا عرف روحه لا في منام ولا في يقظة. بدا يحكي مع روحه قال كيفاش باش نجبدها الحجرة، ومنها قعد يفارع ويحاول بالكراسة متاعو، لكن شيء هاكا الحجرة ما حبتش تتحلحز بالكل. ومنها يشوف فيها كيفاش تحلت على اثنين وخرج منها نور قوي جهر ورهوجو. هاك الفلاح عينيه استانست بهاك النور ودخل راسه في هاك الفلة وطل، وإذا بيه يشوف في راجل كبير أسمر متربع لابس بكله بالأبيض، عمامة وشاش على كتافه، سبحة جوهر في ديه وهو يتمتم والبخور يعجعج قدامه. الفلاح بقى يخزر لهاك الشيخ حتى لين كمل التمتيم متاعو، حل عينيه وقال له انت يا فلاح اللي غدوة السلطان باش يقص لك راسك. قال له وين عم؟ أنا يا شيخ، أنا اللي باش يقصوا لي راسي غدوة. الشيخ جاوب وقال له اسمعني مليح يا فلاح، غدوة وقت اللي يجيو السبايحية باش يهزوك ويقصوا لك راسك، قول لهم نحب نقابل السلطان، وكي يهزوك ليه أعمل مفاهمة معاه، قل له تحبش اللي ينبت فوق الأرض متاعي ليك انتي واللي ينبت تحتها لي أنا. هاك الفلاح بعد ما سمع الكلام متاعك الشيخ جاه النوم وبات ليلته مرتاح حتى لين طلع الصباح. جاوه السبايحية باش يهزوه للسياف. وقتها قال لهم راني نحب نشوف الملك، عندي ما نحكي معاه. وكان اللي عمل لك كاكا هزوه للملك. قال له شبيك يا فلاح، ش عندك ما تحكي معايا؟ عاود له هاك الكلام اللي قاله له الشيخ. قال له يا مولاي تحبش اللي ينبت فوق الأرض ليك واللي ينبت تحتها لي أنا. السلطان بقى يخزر له، قال له باهي هذا كلام معقول، على الضالين مين. وهكا الصبايحية بعد ما رجعوه للكراكة ناداو بالأرض، خدموها زرعوها، وما جا ربيع لا مشي ولا أخضر ملعلع. مشاو يجريوا للسلطان وعلموه، قالوا له يا مولانا راهو ربي عطاه خيره. سألهم قال لهم شنو اللي طلع؟ قالوا له يا مولانا راهي بطاطا تعشق صعبة اللي هي. هكا السلطان تجن وقال شنو الفلاح يتفيسخ عليا، معناها دبرها الكلب ابن الكلب، انا باي جا في البطاطا والشي ثرنت ونبت تحت الارض، الحكاية هذه ما تساعدنيش، جيبوه. هاك السبايحية جابوا الفلاح ورماوه قدام السلطان، وهو خزر له قال له راهو ماهوش على كيفك يا سي الفلاح، منه هكا اللي يطلع من لوطة لي أنا واللي من فوق ليك انتي. وهذاك هو اللي صار. هاكا السبايحية مشاو للأرض، حرثوها زرعوها وبقاو يستناو. تعدى الخريف، جا الشتاء، خلط الربيع ومنها الصيف، وهاكا الأرض تكسات من فوق بالقمح والشعير، أمواج ذهبية تولعش في الشمس والسبولة تملى مثرد. السلطان تضرب جا يدور، خرج من سينته ونادى على السبايحية، قال لهم ما عادش فيها، غدوة الصباح تفينقوا هكا الفلاح. اللي يرتاح هكا الفلاح المسكين بات في حالة يستنى في أجله عزيه يقبل العزاء، حتى لين الفجر علم والدنيا ضوات، والسبايحية جاوه خرجوه يكركروا فيه بسلاسلو، ولقى السلطان واقف زبنطري بحذا السياف. خزر لهكا الفلاح هز وحطه منها، قال له باقي يا فلاح شادد صحيح وما تحبش تقول علاش كي تزرع انت تحصد وانا كي نزرع ما نحصد شيء. الفلاح قال له انا نزرع النية يا مولانا وانت تزرع الظلم. هكا السلطان استغاض وكشاكش وخرجت وقال له انا نزرع الظلم يا كلب، قصوا له راسه هالنزق. وكان اللي عمل هكاكا، هكا السياف شرع السيف متاعه ونزل على راسك الفلاح المسكين، جابه يتكركب في القاعة. هزوا عليا من قدامي، هز عليا من قدامي. هاك الفلاح كما تعرفوا كلاها في عظيمات ومات، وفي عامتها الأرض متاعه لا حرثوها لا زرعوها. لكن كي جا ربيع طلعوا وراق خضر وعظموا والدنيا تغمت بيهم. السبايحية بقاو باهتين وبداو يتسائلوا شنية زعما هالصابة متاع بطاطا ولا لفت ولا فجل. قلعوا كعبة منهم يلقاو راس متاع بنادمي، اتفاجعوا. زادوا قلعوا عرشة واحدة أخرى، قاو كيف كيف راس آخر. بالوقت مشاو يجريوا للسلطان وعلموه، وجا معاهم وبدا يقلع بيدو، وكل مرة يجبد عرشة يلقاه راس متاع بشر. حتى لين في عرشة من العرشات لقى راس الفلاح في يده. بقى باهت وخزر له بغل كبير وقال له: اسمع يا فلاح، اللي يزرع النية يحصد عمره. وبالوقت هكا الراس متاع الفلاح جاوب وقال له: اللي يزرع الظلم ما يحصد كان الريوس يا متجبر. كنتم مع حكاية جديدة ما حكاهاش العروي. نص عماد بن حميدة، مونتاج وإخراج محمد بوقطاية، تقديم محمد السياري.